أسامة فلوح. ثلاثة وعشرين سنة. أنا فرحان بزاف عند منانة الفريق. إن شاء الله نديرو إن بيل سيزون مزيدة بالألقاب الدراري وندو كاع ألقاب إن شاء الله لا محلية لا قارية. خبر نزل كالصاعقة على الساحة المغربية. نادي الوداد يخيم عليه الحزن بعد أن خطف الموت اللاعب أسامة فلوح بعد حادث مروري خطير قضى من خلاله أيام تحت العناية المركزة، لكن القضاء والقدر له كلمة، وفلوح يغادر إلى دار البقاء. اللاعب الذي دافع عن ألوان أسعدت الملايين من المغاربة، صاحب 23 ربيعاً أبكى الصغير والكبير وتمنوا له الرحمة والمغفرة. نسأل الله تعالى أن يرحم الفقيد وأن يلهم ذويه جميل الصبر والسلوان، وإنا لله وإنا إليه راجعون.